هزوا الفلاونيه الكلي. بونجور ا توس. دونك الساكي غادي نخمس يوث لاروسات تسهل يعني تلها تبنين مليح. دونك داش تراسات تاكيا سي لا بريوش هكذا. شنو نحواج ان دومي فير دويل، نحواج ان فير دو، نحواج ان دومي فير دو سكر، ان فير دو لي تييد. لو لait et l'eau doivent être tièdes tous les deux. Une cuillère à soupe de levure de boulanger et une pincée de sel. دونك داش نحواج نفس كاس الزيت نصونغو، نحواج الكاس بومان يمزغلن، نحواج نفس الكاس السكر، نحواج الكاس يفكي يحمان، نحواج تا نتجاوز الماكله لا لوفير شيميكنا اخس تمتوت انا اخس بغروم كيس نقرا كريس القبيل وكنشطنا الملح. دونك بور ديماغي نسمر كلشي. دونك نسمر الزيت، نسمر تمام افري دير نستخلط دوك لي زانغريديون كاع. نسمر ايفكيه كاع فوالا. نرنو السكر كلشي تنستخلط يدس فوالا. نرويثو كاكاشي طوح remuer un petit peu pour de façon à ce que tous les aliments doivent être mélangés. Voilà. غنسخلطو كاكاكيا امامي الزيت نيا السكر نيا يفكي نيا. Voilà. نحواج évidemment une bonne cuillère à soupe de levure de boulanger. Voilà. ما يحمل الحال كيسالو نشطوح. دونك ما الجهه ندا يحمل الحال زعما ما استمكن تا غنتجاوز نورمالمون نداس الحال زعما ما استلم تا غنتجاوز بيان بومبي دو لوفور شيميك. دونك انا نسخلطو كاكيا لا لوفير كاع وكذا لي ليكيد كاع وكل السكر نيا. دونك داك سام دو فاصون دو فير لي شوسوت يا اما غتتجم لا لوفير كاع غديريها وكذا وما نلقاو الزيت كاع كلها. دونك تسجم environ 5 minutes يا اما تخمم كلش ثورة ابري. دونك استعمل الفارينه ثورة استعمل الملح et la résultat ça sera le même. Voilà. Donc كاينه je vais procéder à la prise de la. Donc le farina je peux pas vous dire car il se diffère d'une qualité à une autre. دونك الفارينه غير ونديني راه حتى كل الفارينه في النوعيه الناس 30 سنت 30 سنه. دونك on va commencer هكا كيسلا عقل كان on va voir qu'est-ce que ça va donner. شحال هاتج لا الفارينه يتسن لا الفارينه تسالى. تنروى كاكي مليح وي غندينا باللي غرويست كاكي مليح في كتاسه كاكي الطون برويه كاكي مليح فوالا. ومو دو مينيت كاكي ما استبدلوا من الفارينه نيا ديك سكسنوك لي غيموني ديس اسكملي لون باش كندا لي رابيد وميم طون الجنسنوك هي رسم لي زاليموني فوالا هكاكيا. فوالا لا ريزولطا يلقاو ندي سوفا غتستنطر هكا كيفاش ننون فوالا. ميت ولا ما كيستنطر كيفاش نون جست هكاكيا إلها غتيلا كيتلقى تنو تاع الفارينه مثلا اون فوا تجمعت كانوا كيمانيس وميم طون تنطر مليح كيفاش نون جست هكاكيا. سي سكون شيرش سي سكون ريشيرش هذه هي وكاي لا ريزولطا يلقى ديفا فوالا. ابري كاكيا
Donc on va la laisser, on la touche pas, on va la laisser reposer et pétrir. هتنغو couvrir حمى ثوليد ان شاء الله. ولا ما كنيا خاصها راسك غمون كي نتسوغ سيري غير الملح دونك سي با غراف استنا راه كثوره فوالا جي اوبليي دونك نوت تثرى الملح une fois تبدا مات الفرينه بدو ثاس الملح. دونك ثوره غادي نخدمت اون كريم باش كنا نعمر ياس البريوشه كاين باش استنا راه كي ثلماس لكن وني هو دونك كاينه تخمر شي طوح الكاس نتاي un verre à thé de lait. Donc الكاس نتاي ويفكي اسنانو un œuf entier تملات كومبليت افتيكلت. دونك اسنانو غنجاوت بيان بومبي لا مايزينا اسنانو une cuillère à café bien bombé نهكاكي اسوب تاع مشطوح لا فاني اسنانو على فان غنجاوت ميت بويكو اسنانو غنجاوت لا مارغرين. دونك كنخلطوك ويجي لي زانغريديون كاع تنرا في الغاز غتنخلطوك قبل هكا الا قلت نخلطوك هكا فروق راه تنر دونك في الغاز toujours. Donc كاينه تسخنوا الدنيا une cuillère voire une cuillère et demie السكر كنتحمل من الحلاوه فوالا سنا هكا بيان السكر j'ai oublié mon petite mentionné على نقال. دونك فوالا انا رويت كلشي كاع في الغاز ديجا انا رويتنا فوا اي بي فوالا اثنا رويت كاع بيان في الغاز حلنا سوليد. دونك تشوغا التزورات وتكسرات وتنون évidemment à feu d'eau. C'est le gaz. C'est une crème épaisse. On va prendre doucement sur un feu d'eau. Donc quand on met le canne qui est bien, حلنا زود وحدس à l'aide d'un fouet, d'une fourchette, d'une cuillère en bois, comme vous voulez. Voilà. Donc voilà une petite farce épaisse. Mettre bien, toujours sur un feu d'eau. Mais quand on blé sort dans la consistance égale, éteindre. Donc on va le cas. D'ailleurs c'est une crème. Genre d'une pâte. Déjà ça me donne une cuillère à soupe une cuillère à soupe de margarine en même temps à s'insercer et éteindre le feu. Voilà استنى هكاكا تنحولوك بيان وكذا margarine كاع باش تقيم تلقى en même temps il va briller. Et là, la margarine, c'est un bon goût, un gros goût. Voilà, bien fourré. C'est colonisé. Donc voilà. Il se lève rapidement. Tout c'est très bon. Il y en a à la maison, vous voyez que je suis là. Donc c'est très propre. Sans arôme. Voilà, merci beaucoup la margarine. Donc on va la laisser de côté. On aura la pâte. La pâte donc midoulia. Je vous assure que ça n'a pas pris plus de 15 minutes. Voilà, c'est la chichette. Voilà, تنصب هكاكيا انا ريف السناغ شطوح نزيد تنصب. فوالا
تنسرس هكا سور لو بلون دو طرافاي. كاين توجور حمل غاس خدمه تنشير ثانيه نقراص نكون اللوح فوالا تديك سركسيه ولا متمشي تنطاط كفوس مازالي تكاكي تنحواج. دونك ثورة داكاكي هذا شنو نخدم اون فاي سيي نسخن شطوح الفارينه باش تكوليالا فوالا هكاكي افيكي ونلي غتنجف حتى القاق مليح. اون فوا نخدم هكاكي ثورة لي طاباكين بوط كناس نستخدم نترش هكاكي الفارينه الفارينه ثورة on va commencer à faire des boules القيس تبغان فوالا هكا كل يوم على حسب ما القيس يبغى. دونك غير تيمقرانين حملة توجور جو تروف كو تو سكي بتي مينيون كتخمر كان كتمشطوحين فوالا. ثورة اون فوا نخميتو كاكا لي بول نبريباري لا بلاكنا فو بوفي استعمل البابي كويسون سينو نمص نكضا مليح تيروش هكاكي الفرينه وكتشطوح الزيت. كيسكون فا فير سي تري سامبل. دونك كما كون دني غدا جيست فريمون رابيد تدندم هكا ونحوج غير كرا هو قنا. دونك هكاكي كانت نتحرو كان هكا فوالا هكا سولون لا ديمونسيون لي الحوايج ايفيدامون كاين كاكيسيت لما استكار الرياف فوالا هكا بحال ما تفورمي اون سورت دو بودان فوالا بريس كاكا خاطر مازال فو با اوبليي بلي هدا هو داليا. دونك فوالا هاتا اون فوا نخمس هكا ديريكتومون تنسرس في لابوا في لابلاكنا يروحن على الفور. دونك هكاكيا ليسي ريبوزي انفيرون 10 مينوت دو بلوس مي هو يون ان كاردور ما عاديش ابرا دنوال اس نخدم تبا ديجوني دان جون دو مي هو نص غرام شطوح نجلجلان مي هو نص سجم كان كنيه السامب ابرا دنوال ان شاء الله ثلاثة مي لتر كل يوم. دونك دوبليت الفوليوم لاش تنخدم غادي نخدم نبريباري غدا ان اونتيي وين يبغى الناس يخدم كان جون هذا يخدم كان جون ارويختك مليح. دونك اتنغم هكاكي كسفلا باش زديف كاين جولي كولور تشبح ما يتبا كنيا غادي فار فريمون دوغي لا ملحان هم البريوش ندير نتا فوالا. دونك كاينه تجي اليوم ان كار دور لا دوزيام فوا ياكي فوالا بيان سور 3 سكانه كاس العقل باش تصبوا مالا ثوليني ديوليا لا لقاق اون فوا يكون رايس كاين شاله الفرنيه اينو دونك 180 دوغري اون فوا سكشمار في بريوشيناكي دونك نقصاه ا فو تري دو فوالا التيتوره داخل الفور وليث لا ماشي الشاله خص نقصها غاس مليح بيان سور اون فوا يحمى مليح خص نقص ما كاكا تسكشمه حتى السم
ما تسودا ادير نوت ان بو بلوس دو فوليوم ابرا تنشال سفلى التورا دونك تبريوشيني يمكن تفغد فوالا ميتي تكساغ سي داخل الفور فوالا ثورا هكاكيا ازد نبريباري اتجي غادي سميت شيطوح احتي ديكولي ابرا تنخدم لا غارنيتورني داخل دونك فوالا دماغ د الموس هذا اللي وليت كنشوف شيشات ها مليح ها مراد لا كريم نيا لا بوشادوي فوالا ثورا هكاكيا سي فاسيل امشي نخدم جوست كو تنعمر هكاكي د لا كريم دونك تلقاق مليح ايفيدامون است كيما كمليح كون شتا تسمعت شي طوح يمكن غير يطول مليح الفيديو ياكيا هذا لا كريم لا كونتيتي لا كريم دونك كما كنت بغا ما بغا ما تشار مليح ما بغا ما تشار كان شي طوح وين نسعر لا بوشادوي يزمر هذا يستخدم كان افوسيس دونك اون فوا تعمرت تتزاز مكان تغلق فوالا هاته تغلق نورمال دونك هون تخمار نوتر اكزومبل سي الشوكولا ا تارتيني لا ماركي تبغى دونك استلم كان كيجي الشوكولا النار داخل هذا ستارتيني مكان سهل تستشعر ماركول دونك هذا هي ثاني غاسل لا كريم يوث ناريس الشوكولا يوث تنج كان هكا ابري وين يسال ناباجيس يخدم ولا شديد مكا العسيله ني خمان كاين ميزون ان شاء الله وانت تخما ابري يون نهار هكا دونك فوالا اسنارو كاكا سفلا تبريو كاكا بيان هذا فوالا ابري دونك استنزوز راه كاش يطيح السكر كلاص سفلا فوالا هذا un geste vraiment rapide très gourmand très bonne très facile هذا البريوش نعطوه كيوجد هذا يقيميت كان هون دينير صحن ون بون ابيتي اتوس صحن غير نكوني رانا تيتشن جي غاول لهنا الخير يتستو ثرا ابونيت بارطاجي سجيميت لايكيت قيمه ودي لهنا